السلام عليكم البنات. اليوم جيت نقدم لكم وصفه ديال سباغيتي بلاصوص البيضاء والخضره كفكره للعشاء. لهاد الوصفه غادي نحتاجو 250 غرام ديال سباغيتي، دنجال كميه ديال الدنجاله وحده، فروماج مبشور، جلبانه، 2 معالق كبار فورس، بروكولي، 50 غرام ديال الزبده، ملح، ابزار وكاس ديال الحليب. نخليكم مع طريقه التحضير. اول خطوه غادي نديرو السباغيتي تسلق وغادي نشحرو الدنجال مع الزيت والملح والابزار. غادي نديرو البروكولي والجلبانه يتسلقوا وندوزو نصاوبو البيشاميل اللي كلنا كنعرفوا الطريقه ديال التحضير ديالها، غير انايا درت ليها واحد الاضافه، زدت فيها شويه ديال الفرماج احمر باش كتجي خاسره وكتزيد اللذه ديالها اكثر. دابا غنضيفو جميع المكونات اللي وجدنا من قبل على لاصوص بيشاميل ونخلطوهم مزيان من التجهيز ديال الطبق ديال اليوم، وهكا غيكون الشكل ديالو النهائي. كنتمنى يعجبكم، وكنتمنى من جميع الاخوات اللي غيشاهدوا هذا الفيديو يعملوا لايك وسبسكرايب باش يشجعوني للمزيد ان شاء الله. وشكرا.